2 3 4. خاصة زيتونة، أنا بروحي حطيت 5. يليق نعرف شكون اللي كلاها. العسكر باب الحارة راني هنا. لا ارقد انت خاطك ولدي ارقد. شكون فيكم اللي خون حبه زيتونه؟ انا بس انا ما بغيتش الزيتون يا ولدي، يا قلت لك ارقد انت خاطيك، راني مع هاد المهابيل. انت انا ما كيفاش نسرق الزيتون؟ انا هربت من البلاد باش ما نجمعش الزيتون، عيت من الزيتون وجمع الزيتون ومشتقات الزيتون. حبس حل فمك زين. الله سبحان الله، شي انت شفتك في المنام هكذا رافده بالون هكذا وتوحمي على الزيتون. انا شكيت في هذا البلاد. اسكت على عقبو نسكت. توحم في ماما راح تجيب لنا ولاد، هذاك هو اللي لعب به حتى نشبع ومن بعد كي نكره منو نقتلو. ما خاصني ماما يا ماما. هاوليك هو اللي شرب. لا ولدي قولي لك يا ربيتيني لاباس. انا خو الزيتون، خونا بلازما frigidaire، machine à laver. تربيتك فاش هذيك تربيتي ولدي شقى على حبه زيتون ça va pas non. سمعوا، مليون فصاعدا غادي تبدلوا طبايعكم، راكو عند لميس. نوضوا خمروا عليا هاد الخرده، هاد ال colis ما نزيدش نشوفه. والله والله غير نظمتكم بالسنتيمتر ولا مانيش لميس. شبيك يما؟ شوفي ما تكوني غير انت اللي ديتيها. جديد. سمعي ما تنقريش، انت اللي كليتي حبه زيتون. يا ما جبتش معايا الزيتون من البلاد يما، حنديرو غير العسل. انا مانيش نهضر لك على العسل، خاصتني حبه زيتون، حطيت 5 وصت حبه خاصة، ما تكوني غير انت اللي كليتيها يا مكرش. زيتون يما؟ ايه زيتون راكي شنعتي بيا العالم كامل، شو المشكل؟ ما كليتهاش ماني ريجيم، ما تشوفش فيها طافية. إيه؟ عندي défilé de mode يما. يعطيك الحبوبه ان شاء الله. زيك زي امك. انتباه من فضلكم، اسمعوا، مليون فصاعدا الراعي الاول في هذا الدار هو انا، ومن اليوم تاكلوا بالوقت وما كاش منا ولا منا، سمعتوا؟ ايه. على بالكم غادي نوزنكم واللي يصيبها زاد غرام برا. لا ميس انا عارف عندك خطا في الاعراب. كيفاش؟ يعني راكي تقولي نوزنكم، c'est-à-dire راكي مدخله السي عباس معاهم، هي نوزنهم هما، انا خاطي قلعيكم وديري هم. هم. سمحوا لي باك سيد المدير السيد الاساتذة الكرام، نقول لكم نقطة نظام في القسم. كيدير واحد حاجة التلميذ يدير حاجة يعاقب هو، ماشي كل القسم يعاقب سيدتي الكريمة. وانا اتهم بصفة رسمية ومباشرة هاد السمينه شوية بلي هي اللي كلات الزيتون. هيا خلاص. هيا كل واحد يلم فمو. ها شفتوني قاعد اني نتحول. مانيش انا كليت الزيتون يما، على حبه زيتون سمعتي بيا العالم. كي نحب ناكل الزيتون ناكلو في دارنا. وزيدي ماني ريجيم باش ندير défilé de mode. امامو هاوليك la défilé de mode. لميس دير عليه هذا داندو، هذا ما يفرق بين زيتون ودلاع. انا على بالي شكون كلا الزيتون ولا défilé de mode. اي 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 لميس نقصت انا. انزل ولدي، انت على بالي la taille. انزل انزل وزن لي هادوك وزنهم. هيا تكفى. اطلع الزوجة. طلع الزوجة. اي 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 لميس 67. 67 ما تبانش عليك. ال survêt هذا دخل شوية، هذا ما كان. خير شوية. رقق رقق. Au suivant. خذي هذا المازدا اللي جايبها. ها؟ هذا 70. 70. واه. طولت امامو. Au suivant. ما كانش يما. لا لا يما هذه اهانه ليا على بالك. سوريا؟ لا يما انا قلت بالك نخسرهولك ولا. تفضلي. الله يجيب الخير. شحال؟ 114. شو خرج؟ 162 نيشان. قلت لك يا بنتي نلبسك وما نوكلكش. يا انا عندك تدري. جابها شوا شوا.